السلام عليكم متابعي ميرا تيفي، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله شرينا هاد الربعه ديال النتيوات ديال bébé و ثلاثه النتيوات يربيو الذكر، شريناهم باش نعطيوهم ان شاء الله لواحد السيد. كما كتشوفوا هما هادو النتيوات، هادو النتيوات، وهذاك اللي ملي هو الذكر ان شاء الله، حيت وصيت غير واحد السيد جابهم لي، هو معروف كيربي bébé وداكشي باش. وان شاء الله غادي يبقاو عندي هنايا واحد تقريبا واحد اليومين، بقى عندي واحد اليومين بين ما جا باش يديهم ان شاء الله. دابا bébé الذكر، هاد الذكر هذا هو اللي عجبني بزاف، لان سبحان الله فيه واحد اللون بحال الشكل ديال، فيه واحد اللون بحال الطوس، داك اللون ما كيبانش بزاف في bébé صراحة، خصوصا اللون الكحل الاسود كيبانش فيه هاد اللون. نشوفو هادو نشوفو هاد اللون هذا، ها هو. شفتوا الاخوان هاد اللون هذا؟ ها هو، شوف في العنق ديالو كيفاش كيبان. هذا راه كاين واحد النوع ديال bébé كيكون في، هو الثمن ديالو شي شويه غالي. هاد bébé اللي كيكون عنده هاد اللون هذا، شفتو كي داير؟ هاد اللون هذا ما كيبانش في الظل، الا كان bébé في الظل ولا هذا ما كيبانش، كيكون فقط غير في كيبان بحال هكا في الشمس. انا حطيتهم هنايا في الشمس باش يبان اللون ون partager معاكم. ها هو هذا الذكر، هذا الذكر كيف ما هو معروف ديما كتكون عنده الشحمه ديال الوجه كتكون كبير على الاناث، وحتى ديك النونه اللي كتكون فوق الراس. هذا راه باقي شي شويه صغير الذكر هذا، باقي شويه صغير مازال. غادي فاش غادي يكونوا الاناث مطلوقين وصلوا الوقت ديال التزاوج، هاد النونه هادي راه كتكبر، كطيح كاع، كطيح على الوجه ديالو. خليكم معايا، غادي نمشي غادي نطلقهم. صراحه ما عرفتش فين غادي نديرهم دابا، راني عاد كنشوف فين غنديرهم. ربما غنديرهم تحت واحد الشجره بين ما يطلقوا هكا رجليهم، لانه تقريبا شي 3 الساعات هما مربوطين من رجليهم، يكونوا صعيب باش غادي يوقفوا بسهوله، اللي يتعطلوا شي شويه. وغادي نعطيهم شي شويه ديال الماء وشي شويه ديال الماكله، غادي يكونوا عطشانين وجيعانين. ومن بعد ان شاء الله نصور لكم عاوتاني ونشوفوا ونقول لكم الثمن، شحال باش شريتهم، شحال باش شريت دوك جوج نتيوات، شحال باش شريت هادي وهادي وهاد الذكر هذا، نقول لكم الاثمنه كاملين. وراه بيضوا لي السيد اللي جابهم لي، مع حليت ال coffre ديال الطوموبيل سبحان الله لقيت بيضه وحده، لقيت بيضه وحده مازال صغيره شي شويه، يعني باقي يلاه شي وحده في هادو يلاه بدات البيض، شي وحده في هادو يلاه بدات، باقي البيض صغيور في الحجم. خليكم معايا، يلا نمشيو نشوفوا. المهم غادي نطلقهم باش نعاودو نصورهم نشوفوا كيفاش غادي يديروا. السلام عليكم الاخوان. دابا من بعد ما جبتهم هنايا البليصه هادي بعدا مضلله شويه وفيها شي شويه ديال الشميشه عاوتاني من هنايا، واخا الصراحه راه مكرفصه بالورق ديال الشجر ديال الكرموس كيطيح، ولكن حنا غادي نحطهم هنايا مؤقتا حتى الليل، وغادي ندخلهم عاوتاني ندخلهم للبلاصه فين غينعسوا. دابا غادي نمشي دابا الدواء هذيك باش غادي نبدا لكم اسيدي بهادي. هادي الاخوان راه درت فيها الماء، هانتوما راه كتشوفوا الماء صفر، الماء صفر علاش؟ لان درت لها الدواء. انا غادي نحط الكاميرا باش غادي نشوف لكم، باش غادي نصور كلشي. واخا نحطو هادي هكا مزيانه هكا. الدواء اللي استعملت هو هذا anti-stress، الدواء اللي استعملت هو هذا، ها هو هذا، بحال دابا في حالة ما كيتسمى anti-stress oxyvitamine. هذا في حالة ما الا بحال هكا الدجاج كيكون مسافر ولا عيان شي شويه كنعطيوه هذا بعدا. كيعطي شي شوية ديال القوة وشوية ديال l'énergie للطيور ملي كتكون مسافره. انا اصلا راني خلطتو دابا في الماء، الماء هو هذاك راه درتو، هذاك الشيء علاش صفر، راه درتو دابا في الماء. قالت لي دابا غير نعطيهم شي شوية ديال العلف. العلف انا غادي نعطيهم دابا غير الذره والشعير باش ما نتجنب يكون شي تسمم ولا شي حاجه. نمشيو دابا نحلو لهم الكوردات من رجليهم باش نطلقوا هاد النتيوات هادو. مع مدة ديما مدة دابا تلقى شي 4 السوايع ولا 3 هما مربوطين، غادي يكونوا عيانين شوية. شوف كدير غادا وكطيح، دابا خصها شي شوية د الوقت يلاه تولف. ربما السيد اللي كانوا عنده كان طالقهم كيسرحوا، ما كي ربما عنده اتساع. دابا خصهم واحد شوية د الوقت باش يولفوا هنايا. ديال صعوبة باش توقف. شوفوا عاوتاني هذا الذكر، الله وعسى يكون حتى هو ساهل دابا. بعد على هاد النتوة اللي بانت لي شي شوية. داروا لهم العقدات شوية قاصحين، العقدات صغار. حبسوا الاخوة الفيديو واحد شوية بما حليت لهم. حنا حلينا على الذكر، الذكر هو اللي كتكون ديما فيه سبحان الله واحد الجماليه، هو الذكر. شوف دابا ما يقدش يوقف دابا حيت رجليه باقيين طايبين عليه. نشوفوا دابا هادي بانت لي رجليها شوية طايبين عليها، هما مزيانين الحمد لله. غادي نحط لهم شي شوية ديال الشعير، غادي يجيو ياكلو، راه فيهم الجوع. شوف دابا غادي يجيو ياكلو دابا. دابا غادي يجيو ياكلو، ها هما نصوروهم كياكلو دابا. راه حيت الرجلين عندهم دابا ضيقوهم الرجلين دابا، هذا هو المشكل. شفتوا الذكر دابا على الوان كيبانوا فيه، هانتوما كيبانوا فيه الوان ممتازين. هذا هو الذكر الصراحة شفتو في الصور وداك الشيء ما بانليش بحال هكا، شفتو كي داير سبحان الله، ذكر ممتاز. نشوفو هكا نصوروه باش يبان لنا مزيان. هانتوما دابا حتى المنطقة عندنا هنا شي شوية باردة، داكشي باش كنحس بهم بحال باردين شي شوية، بغاو شي شوية ديال السخونيه. غادي نشوف انا غادي نخليهم غير هنايا واحد شوية ياكلوا ويشربوا شوية د الماء، يحيدوا شوية ديال العيا، لان شو حتى الجناح ديالهم طايحين، خصهمش يبقاو بحال هكاك، خصهمش يبقاو بحال هكا. ولكن غير واحد شوية غياكلوا غادي بحال قلتي غادي يفيقوا شي شوية. غادي بعد هاد النتيوه كتاكل، الاخرين بانوا لي بحال كيقلبوا عاد كيكتشفوا المكان. بيبي راه ما دايرش بحال الدجاج، الدجاج دغيا دغيا كيتاقلم، بيبي كيتعطل شي شوية. غادي نحاول نبدل لهم ديك البلاصة ديال الماكلة، نديرها لهم لهيه، نشوف على الله. شفتوهم هما دابا بداو كياكلوا كاملين، هما بداو كياكلوا. الاخوان بالنسبة للاثمنه باش شريت هادو تقريبا الاخوان تقريبا تقاموا عليا ب 630 درهم. هادو بربعه بهم تقاموا عليا تقريبا ب 630 درهم، بال transport ديالهم بالمسائل ديالهم كاملة، تقاموا عليا ب 630 درهم باش تقاموا عليا. ولكن الصراحة شتي هاد الذكر هذا هو قليل جدا في كنشوفو. هانتوما راه شتي الالوان اللي فيه تبارك الله. هذا مصاب مولاي يقول لي ما بغيتوش نشدو عندي، لان هذا اللون هذا صراحة كيكون قليل في بيبي، قليل في كتلقاه هذا اللون هذا بالضبط، راه قليل في كتلقاه. وانايا راه كنقلب اصلا، كنقلب على واحد النوع ديال بيبي، انا غادي نبارطاجي معكم الصورة ديالو. هذا هو اللي كنت كنقلب عليه، هذا النوع ديال بيبي هو اللي كنقلب عليه، ولكن ما كاينش في المغرب. كنحاولوا نشوفوا ربما نلقاو شي واحد من على برا يجيبوا لنا، ولا من اسبانيا ولا من فرنسا يجيب لنا النوع ديال بيبي، واخا الثمن ديالو شي شوية مرتفع، ولكن سبحان الله كيشبه لهذا بزاف، غير في الوجه اللي ما كيشبهلوش. نشوفوا ربما نلقاو كما قلت لكم الاخوان هادو بربعه بهم تقاموا عليا ب 630 درهم. الذكر لي شي شوية الثمن ديالو شي شوية طالع، الذكر لي شي شوية كيكون ديما الثمن ديالو مرتفع على الاناث، هذه معروفة في بيبي. علاش؟ لانه كيكون هو اللي كيهز اللحم. دابا هانتوما باقي ما عجبهمش المنظر هنا، باقي ما مرتاحينش، ولكن غادي واحد شوية، غادي واحد النهار ولا غادي يرتاحوا. اصلا ما غاديش يبقاو عندي هنا بزاف، غنخليهم عندي هنا غير واحد يومين ولا يجي مولاهم يديهم ان شاء الله. ولكن راه هاد ثلاثة نتيوات راه بلديات، نتيوات بلديات. وهاد الذكر هذا ما شاء الله الصراحة فاش شفتو ما كيصحابني كحل عادي، انا خديتو غير على ديك البيوضه اللي عنده في الجناح، ولكن ما نويتش غادي يكون داير بحال هكا. صراحة الذكر ممتاز. دابا حيت راني جالس هنا ما غاديش الاخوان نخليكم تهلاو لي فراسكم، نخليكم. وكاين واحد النقطة الاخوان بالنسبة لهذه اللي درت فيها الماكلة، راه عندي العلافات، ولكن ما يصلحش نعطيهم ما يصلحش نديروهم البيبي، لان عنده الرش شي شوية كبير ما يصلحش. ودرت لهم الماء غير في هذه، لان الشرابه ما تصلح لهمش، لان الشرابات عندي من الحجم ديال 4 لتر 6 لتر، ما يصلحوا لهمش لانهم غادي يعذبوهم في الشريب ديال الماء. داكشي باش فكرت ندير غير ديك الطاسه وهاد هاد سميتها ديال العلف بحال هكا وصافي، لان بيبي كيعجبو ياكل هكا في الارض. تهلاو لي فراسكم الاخوان، الى اللقاء.